NE هي Q على F هي I fois T على F. Donc concentration ديال Hg plus égale à I fois T sur F fois V. I شناهي بلامبير هي 2 أمبير فوا تي شناهي خصنا نديروها بالثواني بالسكوند يعني 2.30 مضروبة في 60 ثانية لأنه هذيك الدقيقة فيها 60 ثانية على شنو؟ على في على اف هي ثابتة فاراداي هي 96,500 فاراد ياك. والفوليوم شنو هو 25 مليلتر خاصنا ناخدوه بالليتر نضربوه في 10 أس ناقص 3. من بعد ما درنا هادشي تو سامبلومون غادي نديرو ابليكاسيون نيميريك. هادشي غادي يعطينا واحد لا فالور ديال 0 اش جي بلس ايكال 0.1144 مول باغ لتر. وبحال هكا كنكونو جاوبنا على السؤال ديالنا. وندوزو دابا للكيستيون سي نقراوها جميع. Quel volume de chlore gazeux est émis pendant que l'argent est déposé en conditions normales de PT. قبل ما ندوزو لهاد الكيستيون واحد الحاجه كنت ديجا شرحتها لكم نعاودو نديرو فيها واحد الغابي. عندنا واحد الأ نضرب في واحد الأ صغير كيعطينا واحد بي صغيره في واحد البي كبيره زائد واحد سي في عدد ديال لي زيليكترون. كاينين جوج طرق ديما ملي كنبغيو نعرفو مقارنه ان ديال لي زيليكترون مع ان ديال هاد البرودوي اللي هو راه نيت باش منتلفوش هاهي ا بريم و غروند ا بريم. ديما ملي كتبغي تقارن ان ديال لي زيليكترون قارنها مع اللي معاه ما تقارنهاش مع هذا. عمرك ما كتقارنها مع هذا. حيت دابا مثلا هذا الا عطانا تفاعل منه النص غيعطينا غير النص جديد والنص الكترونات. تفاعل منه الربع غيعطينا غير الربع وربع الكترونات. يعني عمرك ما تقارن هادشي اللي عندك هنا مع هادشي اللي عندك هنا ديال الالكترونات. الالكترونات يكونوا على حسب داكشي اللي تفاعل يعني على حساب قد هذا قد هذا. غير هو في كميه الماده ملي غنجيو نبغيو نديرو هاد ان ديال ا اش كنديرو؟ كاينين جوج طرق. الاولى تضرب هاد الشيء هنا تضرب هاد الشيء هنا يعني تضرب هادي في سي وتضرب هادي في هذا يعني تضرب هادي في ا بريم. هادي مزيانه. الطريقه الثانيه وهي شنو؟ هي كتجد بكل بساطه ان ديال ا بريم كتقسمو على هذاك ديالو ا بريم و ان ديال لي زيليكترون كتقسمو على شنو؟ على هذاك المعامل ديالو على سي. مثال حنا دابا غادي نخرجو عندنا حنايا الكلور ياك موان كيعطينا ان دومي Cl2 بلس ان الكترون. الا بغيت هاد ان وهاد ان شنو كنقول؟ كندير يا ان ديال Cl2 على شنو؟ على هاد المعامل ديالها يعني على 1 على 2 تساوي شنو؟ ان ديال لي زيليكترون على 1. ولا اش كندير؟ كنشد هذا وكنضربو في هذا وكنشد هاد واحد وكنضربو في هذا يعني 1 في ان ديال اش؟ ديال Cl2 تساوي لي ان دومي مضروبه فاش في ان ديال لي زيليكترون. وإلا شفتو هادي الا شفتو هاد العلاقه وهاد العلاقه راه غير هاد ان دومي ضربتها هنا وهاد الواحد ضربتو هنا راه هادي راه هي هادي. غير هاد الان دومي في بلاصه ما هادي قسمت على الكويفيسيون ديال هادي وقسمت على الكويفيسيون ديالها شديت هادي ضربتها في الكويفيسيون ديال هذا وشديت هذا وضربته في الكويفيسيون ديال هذا يعني شديت هذا اللي كان لتحت وجريته لهنا للفوق وهادي راه 1 في ان ديال Cl2 راه هي 1 يعني هاد الواحد مكاين لاش تكتب. دونك راه غير هاد ان دومي جريتها دونك ما درت والو. وهذه هي اللي بغيت نوضح لكم باش ما تلفوش. الا جبتوا هاد الشيء الا كانوا شي كويفيسيون مخرقين جبتوهم راه تجاوبوا على التمرين وصافي. راه هنا فين كاين التحدي. دونك شنو غادي نديرو من بعد هاد ليطاب؟ من بعد هاد ليطاب تو سامبلومون ان ديال لي زيليكترون هي شنو؟ هي ان دومي فوا كيو على اف. مزيان. و ان ديال Cl2 هي شنو؟ هي الفوليوم على الفوليوم مولار يعني الفوليوم ديال Cl2 على الفوليوم مولار كتساوي ليا
Q على 2 F اللي كتساوي ليا I فوا T على 2 F. إذا V ديال CL2 كتساوي ليا VM فوا I فوا T على 2 F. نجيو نمسحو هنايا ونكتبو V ديال CL2 تساوي ليا VM هي شحال؟ 2.2 I هي شحال؟ 2 أمبير، و T هي شحال؟ هي 2.30 مينيت. خصنا نرجعوها بالسكوند، المينيت فيها 60 سكوند نكتبو 60 على شنو؟ 2 ها هي فاش نضربوها في 96,500 فراد. دونك هادشي راه غير يعني غير ابليكاسيون نيميريك بسيطه واضحه. كيف كتشوفوا مكايناش شي حاجه جبناها من شي بلاصه ما عارفينهاش. هادشي كامل راه غير ابليكاسيون نيميريك. من بعد تو سامبلومون غادي نعطيو لا فالور ديالنا اللي هي الفوليوم ديال سي ال جوج هو 0.032 لتر. ونأثروها بحال هكا كنكونو عطينا لا فالور ديالنا. ندوزو لا كيسيون دو نقراوها. On effectué cette fois l'électrolyse à pression ambiante, يعني واحد pression نازلة pression ambiante de chlorure de manganèse fondu dans un bain chauffé à 800 Celsius, يعني 800 درجة مئوية Celsius pendant 24 heures en fournissant un courant de 7,3. La question A. Établir les équations de réaction ayant lieu aux électrodes et ainsi équation de Bélin. دونك نرجعو للسبورة. كيسيون راها ساهلة بهاك. فهاد الالكتروليز تعطيه غير لي زيكواسيون دو بيلان. ما قالش لك عطيني الشيما، ما قالهاش لك، ولكن حنا غادي نعطيوها غير باش بنادم يولي فاهم. وندويو على الالكتروليت. الالكتروليت كنديروها ريغل دو غاما. شنو كتقول لك ريغل دو غاما؟ انه CL2 مع MG غيعطيني MG2 بلس مع CL موان. كنجيو كندويو على MG بوحدهم، MG ياك، وعندي MG2 بلس مع جوج الكترونات. مزيان. دونك هنا نديرو CL جوج ياك، هنا CL موان ياك. هنا شنو غادي ندير؟ هنا باش ما نبقاش نكثر من المعاملات، يعني هنا الا مشيت درت مثلا ان دومي وعطاتني السي ال موان، وهنا درت مع الكترون واحد، راه مزيان. ها السي ال دو حطيتها، ها السي ال موان حطيتها واكيليبريت. ولكن هنا عندي جوج الكترونات، يعني هادشي كامل نضربو في جوج الا بغيت نجمع ليكواسيون. دونك الا ضربت هنا في جوج ان دومي تحيد، الا ضربت هنا في جوج يولوا عندي جوج الكترونات، الا ضربت هنا في جوج راه هي. دونك هذه هي ليكواسيون الاولى، هذه هي الايكواسيون الثانيه. هنا واحد الالكترون خصو يتنيغليجا. دونك هنا غادي نجي نكتب تو سامبلومون ام جي افيك سي ال جوج كتعطينا شنو؟ ام جي دو بلس افيك دو سي ال موان. وهذه هي ايكواسيون ديال البيلان. هذه ديال اش؟ ديال اوكسيداسيون انود موان، وهذه ديال ريدكسيون كاثود بلس. هذه ايكواسيون بيلان. دونك كيف كتشوفوا هنايا هادشي راه كيبان لكم راه واضح وسهل. اللي غادي نديرو هو غادي نديرو حتى كيفاش كيكون هنا عندنا واحد الموان، يعني واحد الشيما انود اوكسيداسيون. شنو اللي فيه الاكسيداسيون؟ هذا. دونك هنا البلاكيت ديال ام جي، وهنايا كاينه واحد ام جي دو بلس